السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ورجعنا لكم في فيلم جديد بيدور أحداثه عن شاب تخين محدش طايقه ولا أمه ولا أبوه ولا حتى أصدقائه، بس بيقابل بنت وبتغير له حياته، وده اللي هنعرفه في فيلم النهاردة. لو مش شوق زي في الفيلم اشترك في القناة وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد، ويلا بينا نبدأ الفيلم. بيبدأ الفيلم مع مريض اسمه كانج، وهو في داخل المستشفى بيكون مغمى عليه، ولما بيفتح عينه بنلاحظ إنه تخين وبيفضل يهلوس وبيقول إنه لسه مقبول في وظيفة مهندس في شركة كبيرة. وبتيجي الممرضة وبتعالج له محلول وبتطلب منه يرتاح، وبالرغم إنه مصاب بالتهاب في الكبد وده مرض مش معدي، لكن أهله لما بيجوا يطمنوا عليه وبيكونوا لابسين أقنع وجوانتات عشان خايفين يتعدوا منه، وده بيجرح جانج وبيخليه تعبان أكتر، لكن أهله ما بيرضوش يجربوا منه وبيسيبوه وبيمشوا، وحتى أصحابه مش بيرضوا يزوروه وبيبعتوا له رسائل يطمنوا عليه بيها، وحتى المرضى اللي معاه في الأوضة بيبعدوا عنه وبيطلبوا من الممرضات يكفوا الستاير، لكن بتيجي ممرضة اسمها جين وبتقول لهم إن التهاب الكبد مش معدي، وبتعامل جانج بطيبة دايما وبتفرحه وبتحاول تساعده، وبتقول له لو احتجت حاجة يطلبها منها، وده اللي بيخلي جانج مبسوط ومعجب بيها وبيستناها دايما لما بتيجي تزوره. وبالليل بيزهق جانج من نومة السرير وبيقرر يتمشى في المستشفى، وبتكون الدنيا ضلمة وبيدخل أوضة وبيلاقي جين واقفة قدام الشباك وبتشرب سجاير، وأول ما جين بتشوفه بتتوتر إنها افتكرت رئيسة الممرضين، وبيستغرب جانج لأنه أول مرة بيشوف ممرضة بتدخن، وبيكون ملاحظ إنها لابسة خاتم، لكن جين بتقول له إنه هدية بمناسبة تخرجها، وبتتكلم معاه عن الوظيفة اللي لسه مقبول فيها، وبتقول له إنه محظوظ لأنه موظف وده لأنها شغالة بعقد مؤقت، ولو اشتكت من عدد الساعات العمل بتاعة الليل هيمشوها، عشان كده بتدخن عشان تصبر نفسها. وفجأة بتيجي رئيسة الممرضين وبتشم ريحة السجاير وبتسأل مين اللي بيدخن، وبتمثل جين إنها بتاخد السيجارة من جانج، وبتقول له إن التدخين ممنوع في المستشفى، وبتطفيها وبتقول له إنها بتكره ريحتها وبتسيبه وبتمشي، وبيرجع جانج على أوضته. وتاني يوم جين بتروح لجانج وهو بيفطر وبتعتذر له عن اللي عملته امبارح وبتشكره عشان دار عليها، لأنها لو كانت اتمسكت كان هيتخصم منها مرتبها، وبتقول له اللي لازم ياكل عشان صحته تتحسن ويخرج من المستشفى، وبتفضل تاكل أكله وهي بتتكلم من غير ما تاخد بالها، ولما بتستوعب اللي عملته بتعتذر له وبتقول له إنها ما كانتش واخدة بالها عشان كانت جعانة، وبتوعده إنها تعزمه المرة الجاية، وبتسيبه وبتمشي وهي محرجة، وبيحاول جانج يقول لها إنه مش زعلان وعادي تاكل معاه، لكنها بتسيبه وبتخرج وهي مكسوفة، وبتنبه عن المرضى وبتقول لهم محدش يتنمر عليها، وبيضحك جانج على تصرفها لأنها خدت المعلقة بتاعته معاها من غير ما تاخد بالها، وبيقول إنها لطيفة ودمها خفيف. وبالليل بتكون جين بتشوف شغلها وبتروح أوضة جانج وبتحس إنها مرهقة وبتنام على سريره من التعب، لكنها بتفوق بعدها وهي خايفة وبتروح تكمل شغلها، وبيعرف جانج إنها بطلت تشرب قهوة عشان كده بيجي بتحس بالنوم، ولما بيشوفها بيديلها علبة سجاير لكنها بتزعج له عشان مش عايزاه يتدخل، وبترمي له العلبة. بعدها بتلاقيه سايب لها رسالة اعتذار وبيقول لها إنه مش هيعمل كده تاني، وكمان بيسيب لها برتقال وفاكهة تاكلهم عشان تديها طاقة وتقدر تشوف شغلها، وبتفرح جين بتصرفه وبتشكره وبتزيد علاقتهم ببعض، وبيخليها تنام وترتاح جنبه وبيحرسها عشان محدش يشوفها، وكمان بتلزق له استيكرات على ايده عشان تشكره وتحسن من نفسيته عشان يخف بسرعة، وبيمثل جانج انه تعبان عشان رئيسة الممرضين تسمح له يخرج يشم هوا، وبيقعد جين مكانه على الكرسي عشان يخفف عنها ضغط الشغل، وكمان بيسرق الاكل من المرضى اللي معاه في الاوضه. بتساله جين اذا كان مرتبط، يقول لها جانج انه ما عندهوش حبيب، مستحيل واحده تحبه عشان تخين، لكن جين بتتعصب من كلامه، تقول له انها ما بتحبش يتكلم عن نفسه كده، وبتسيبه وبتمشي وبتبطل تزوره، وكمان بتتجاهله لما بيشاور لها وهي وماشيه مع زمايلها الممرضات. وفي يوم الدكتور بيقول لجانج انه تعالج من مرضه وهيخرج قريب يكمل العلاج من البيت، لكن جانج بيتضايق وبيكون عاوز يفضل في المستشفى عشان يشوف جين، وبتلاحظ رئيسة الممرضين نظراته لجين وبتعرف إن جانج معجب بيها، وبتزعج لجين وبتهزجها، وبيشوفها جانج وبيتضايق عشانها، وعشان يصالحها بيسرق وردة من أوضة مريض في المستشفى وبيستنى جين عشان يديها لها، لكن بيتفاجأ برئيسة الممرضين هي اللي جاية تطمن عليه، وفي آخر يوم ليه في المستشفى بيدور على جين عشان يودعها أو ياخد رقمها، لكن ما بيلقاهاش، وبيوصل أهله عشان ياخدوه لكن بيتجاهلهم وبيكون متعصب وبيمشي لوحده. وبالليل بيتعشى مع أصحاب التخان اللي زيه وبيحكي لهم عن جين وإنها كانت لطيفة معاه وحس إنها معجبة بيه، لكن محدش بيصدقه وبيتريقوا عليه. واحد منهم بيقول له إنك أنت أكيد كنت بتحلم، وبيتعصب جانج وبيقول لهم إن ما بكدبش، وبيفضل ياكل الأكل ني عشان يتعب ويرجع للمستشفى. وتاني يوم بيروح المستشفى وبيحاول ياخد رقم جين من السجل، لكن بيحفظ نص الرقم، وبتدخل عليه رئيسة التمريض وبتسأله
بيعمل ايه، وبيمثل جانج انه جاي يزور زمايله المرضى، وبيفضل يردد الرقم عشان ما ينساهوش. ولما بيروح بيفضل يخمن باقي الارقام وبيتصل بيها وبيحاول كتير لحد ما بينجح. ولما بيسمع صوتها بيتوتر وبيخاف يرد، لكن بتحس ان هو جانج وبتناديه باسمه. وبتفاجئ جانج ان هي عرفته، وبيقول لها انه راح لها المستشفى وملقاهاش. وبتقول لجين انها واخده اجازه عشان تعبانه، وبتساله ليه بتتصل بيا. وبيشجع جانج وبيعترف لها بمشاعره، وبيقول لها انه معجب بيها. وبتحس جين بالاحراج وبتديله عنوان بيتها عشان يزورها. وبيفرح جانج وبياخد مفاتيح عربيه ابوه وبيجي عشان يشوفها، وبيقعد معاها وبيكون محرج. وبيقول لها انه هيسيبها عشان ترتاح، لكن بتطلب منه يبات معاها عشان خايفه. وبيوافق جانج وبيفضل جنبها لحد ما تنام على نفسها من التعب. وتاني يوم لما بتصحى بتلاقيه بيغير لها لمضة قضيتها، وكمان بيحضر لها الفطار اللي بتحبه. وبتتأثر جين وبتعيط من لطفه، وبتشكر عشان مهتم بيها. وبدأ يجربوا من بعض أكتر، وبيبعت لها أكل في المستشفى عشان تاكله. ولما بتخلص شغل بيكون مستنيها بعربيته عشان يوصلها. ولما بيشوفها واقفة مع الدكتور بيحس بالغيرة، ولكن بتقوله إن مفيش حاجة بينهم. وفي يوم بيكونوا بياكلوا مع بعض وبيلاحظ إنها مش لابسة الخاتم، وبتتوتر جين وبتقوله إنه ضاع منها. وبعدها بتبدأ علاقتهم ببعض تقوى. وبيقول لها جانج إنه لما يشتري شقة خاصة بيه هيخليها تقعد من الشغل وترتاح. وبتتأثر جين بكلامه وبتحضنه. بعدها بتطلب منه يسافر معاها في رحلة، وبيوافق وبيروحوا عشان يشتروا تيشيرتات شبه بعض. لكن جانج مش بيلاقي مقاسه وبيكون محرج عشان تخين. وبيشوف اتنين لابسين شبه بعض وبيتضايق عشان مش عارف يعمل زيهم. وبتحاول جين تحسن نفسيته وبتشتري له ايس كريم. وبيوصل جانج للمطار وهو متأخر، وبيلاقي جين عامله له مفاجأة وجايباله كوتش رياضي شبه بتاعها. وبيفرح جانج بيه وبيوعدها انه هيفضل لابسه ويتدرب بيه لحد ما يخس عشان يقدر يلبسوا تيشيرتات شبه بعض. وبتفرح جين انه قدر تحفزه، وبيجري جانج بالكوتش قدامها عشان يثبت لها انه قد كلامه. وبيكون فعلا مصمم انه يغير نفسه. وبعدها بنشوف جانج وهو لابس الكوتش وبيجري بيه، وبنلاحظ انه خس وجسمه بقى رياضي. وبعدها بيرجع للبيت وبنعرف انه متجوز جين وعايشين مع بعض في بيتها. وبتصحى جين وبتلاقيه محضر لها الفطار قبل ما تروح الشغل، وبتقوم عشان تحضنه قبل ما ينزل وبتقول له ارمي الزبالة. ولما بيوصل للشغل بيقول للمدير انه هينتقل لفرع الشركة في مدينة تاني، ولو اثبت كفاءته هيثبتوه ويترجى. وبيقول له انه واثق فيه وهيقدر ينجح. وبيتأثر جانج بكلامه وبيحضنه، وبيوعده انه هيعمل اللي يقدر عليه. وبيروح لجين المستشفى عشان يقول لها، لكن بتكون زعلانة عشان الشركة في مدينة تانية وهيضطر يبعد عنها. وبتشوفهم رئيسة الممرضين مع بعض، وبتضطر جين تسيبه وبتكمل شغلها. وبيشبهوا الممرضين عليه وما بيكونوش عارفين انه جانج بعد ما خس. ولما بتخرج جين من المستشفى بتتفاجأ إن جانج مستنيها واشترى عربية جديدة، وبيقول لها إنه هيروح ويرجع بيها في نفس اليوم عشان ما يبعدش عنها. وكمان بيديها خاتم هدية وبتفرح بيه وبتحضره. وتاني يوم بيركب جانج عربيته عشان يروح الشغل الجديد، وبيكون الطريق زحمة وبيتفرج على الموظفين اللي بيلبسوا هدومهم في العربية، وبيحس إنه أحسن منهم عشان صحي بدري. ولما بيوصل للشركة بيتفاجأ إنه مش الموظف الوحيد الجديد، وإن واحدة اسمها شيا هتنافسه في الوظيفة، واللي هيثبت منهم كفاءته هيتثبت. وبتبص له شيا نظرة تحدي كأنهم داخلين حرب، وبيعرف إنها مش سهلة ولازم يبذل مجهود كبير عشان يتغلب عليها. ولما بيجي وقت الغداء كل الموظفين بيروحوا مع بعض ومحدش بيعزم عليها، وبيفضل لوحده مع شيا اللي بيحس إنها مش طايقاه. ولما بيرجع للبيت بيحكي لجين على اللي حصل في الشغل وعن شيا، وبتخفف عنه جين وبتقول له إنه لازم يحبب زمايله فيه ويكلمهم بلطف عشان يساعدوه. وبيقتنع جانج بكلامها. وتاني يوم بيشتري قهوة لزمايله في الشركة، لكن شيا بتاخدهم منه وبتمثل إنها بتساعده وتوزعها على الموظفين كأنها هي اللي جابتها. وبيتضايق جانج من تصرفها لكن ما بيرضاش يتكلم. ولما بيكون شغال على مشروع معين بتقول له شيا إنه شغال غلط والمدير عايز يشتغل على مشروع تاني، وبيصدقها جانج وبيغير المشروع. لكن بعدها اكتشف إنها خدعته، والمدير بيقول له لازم يركز في الشغل. وبيتعصب جانج من تصرفها. ولما بيرجع للبيت بيشتكي جين على اللي حصل معاه، وما بيديهاش فرصة تحكي له على اللي حصل معاها في المستشفى، وما بيرضاش يساعدها في شغل البيت زي الأول. وبيفضل يفكر ازاي ينتقم من زميلته في الشغل. وبعدها بيجي معاه تسليم المشاريع في الشركة، وبتقدم شيا مشروع الجسر بتاع جانج على إنه بتاعها، وبيعجب بيها المدير وبيشكر فيها. لكن جانج بيعترض وبيقول لهم إن المشروع فيه غلط ولازم يتعاد. وفعلا بيكتشف المدير إنه كلامه صح والجسر ممكن يتهدم بسبب الفيضان، وبيطلب منها تعيد المشروع من الأول في خلال يومين. وبتتضايق شيا وبيفرح فيها جانج وبيفضل يغيظها، خصوصا لما بيروح من الشركة وبتفضل هي تشتغل على المشروع. ولما بيروح بيكون مرهق من الشغل وبينام من التعب من غير ما يتكلم مع جين.
وبيتصل بيها وهو في العربية وبيقول لها إنه السفر كل يوم للشغل متعب، وبيتفق معاها إنه أجر شقة قريبة من الشغل وهيبقى يزور جين كل أسبوع في الأجازة. وبعدها بيلاحظ إن شيا مرهقة بسبب المشروع لدرجة إنها ما عندهاش وقت تغير هدومها ولا تستحمى، وبيشوفها وهي بتنام على نفسها في الشغل. ولما بيروح لها وبيتكلم معاها بيقول لها ما تكملش في الشغل، بتنهار وبتفضل تعيط، بتقول له إنها ما عندهاش وقت تروح ولا تاكل بسبب المشروع، وبتأثر جامد وبتصعب عليها، وبيقرر يساعدها وبيفضل يشتغل معاها على المشروع لدرجة إنه ما بيردش على رسايل جين. تاني يوم بيعرض المشروع على المدير، والمرة دي بيعجب بيه وبيشكرهم قدام الموظفين القدام، وبيروح جانجي يتغدى مع باقي الموظفين، وبيبعت رسالة لجين وبيقول لها إنه مفتقدها وهيجي لها البيت بعد الشغل، وبيعزموا عليه زمايله إنه يشرب لكن ما بيرضاش عشان الكبد بتاعه. لكن بيلاحظ إن شيا بتشرب كتير وبتفضل تهلوس بالكلام، فبيخرجها عشان تبطل الشرب. وبالليل بيرجع للبيت لكن مش بيلاقي جين، ولما بيتصل بيها بتعرفه إن عندها شفت مسائي وبتكون تعبانة لكن ما بيسألش عنها، وجين هي اللي بتطمن عليها وبتقول له يرتاح وتطلب منه يغير لمبة السقف، لكن بينام من التعب وبينسى يغيرها. ولما بيروح للشغل بتشكره شي على اللي عمله معاها، وبعدها بيفضلوا يشتغلوا مع بعض في المشاريع ويساعدوا بعض، وبيخرجوا وبياكلوا وبيجربوا من بعض أكتر. وبيفضل يبعت رسايل لجين لأنه مش بيقدر يشوفها بسبب ضغط الشغل. وفي آخر اليوم بتنام شي على نفسها من ضغط الشغل، وبيغطيها جانج بالجاكيت بتاعه وبيبان إنه معجب بيها، وبيتجاهل رسايل جين ومش بيرد عليها. وبسبب اختلاف مواعيد شغلهم ما بيقدروش يشوفوا بعض الأسابيع. وبينجح المشروع التاني وبيروح يحتفل بيه مع شيا، وبتتصل بجين وبيكدب عليها وبيقول لها إنه مع زمايله في الشغل ومش هيقدر يشوفها. وبتتضايق جين لأنها عندها خبر مهم وعايزة تقول لجانج لما تشوفه. ولما بيرجع جانج للشغل الكهرباء بتقطع عليهم، وبتحاول شيا تقرب منه لكن بيحس بالذنب وبيصدها وبيسيبها وبيمشي. وبيقرر يروح لجين، لكن لما بيرجع أول حاجة بتطلبها منه يرمي الزبالة ويركب لمبة السقف. وبيتضايق جانج لأنه راجع تعبان، وبيبدأوا يتخانقوا وكل واحد بيتهم التاني إن التاني مش مقدر تعبه في الشغل. وفجأة بتقول لجين إنها شاكة إنها حامل، وبيتصدم جانج وبيروح يرمي الزبالة عشان يتهرب منها، وما بيكونش حاسس إنه مستعد يكون أب. وتاني يوم بيكون في الشغل وبتلاحظ شيء إنه متغير ومش مركز، وبتتصل بجين وبتقول له إنها عملت تحليل واكتشفت إنها حامل في الشهر الرابع. وبيتوتر جانج وبيطلع غضبه في شيا وهي وبتجيب له الأكل، وبعدها بيحس بالذنب وبيروح يعتذر لها، وما بيحضرش الاجتماع عشان يروح بدل الجين. وبياخد أجازة من الشغل وبيروح مع جين عند الدكتور، لكن بتحس إنه مش مبسوط وبتقول له يستناها في العربية وهي هتخلص وتحصله. ولما بتخرج بيطمن عليها وبيحضنها، وبيرجعوا للبيت وبيفضل يجيله مكالمات ورسايل من زمايله في الشغل، وبتقول لجين يروح وهي هتبقى كويسة. وبيشكرها جين وبيلبس هدومه وبيروح الشغل، وبيفضل يرجع لها كل يوم ومش بيشتغل ساعات إضافية مع شيا، لكن السفر بيتعبه وبيحس بالإرهاق. وأول ما بيروح البيت بينام ومش بيتكلم مع جين، وبيصحى متأخر وبيكمل لبسه في العربية زي الناس اللي كان بيتريق عليهم. وبيوصل للشغل متأخر وبيزعج له المدير. وبالليل شيا بتفضل تزن عليه عشان يشتغل معاهم في المشروع عشان متأخرين، وبيضطر جلجي يوافق ويرجع زي الأول. وبيسهر مع شيا في الشغل، مش بيشوف جين غير كل آخر أسبوع. ولما بيخرج مع جين للسوق بيفضل يقول لها إن الشغل متعب وهو هيروح يستناها في العربية عشان تعبان، وبيقول لها إن هي ممكن تشتري اللي هي عاوزاه أونلاين عشان ده هيكون أسهل بدل ما ينزلوا للسوق. وبتعيط جين وبتقول له إنها مش عايزة تشتري حاجة وعملت كده عشان يخرجوا مع بعض. وبيعتذر لها جانج وبيصالحها، لكن بيغلط في اسمها وبيقول لها شيا وهو ما بيكونش واخد باله. لكن جين بتزعل وبتشك فيه، وبتعصب جانج وبيتخانق معاها وبيقول لها إنه تعبان ومش فاضي لغيرتها وإنه جاي يشوفها عشان صعبت عليها. وبتتضايق جين من كلامه، بتعرفوا إنها أجهضت الطفل لكن مش بيهتم لما بيعرف. وبيقول لها إنها حملها كان غلطة وهو مش مستعد يكون أب. وبيوصلها جانج للبيت وبيرجع للشقة اللي بأجرها جنب الشغل. وتاني يوم في الشغل جين بتبعت له دبلته لكن مش بيهتم وبيرميها في العلبة اللي قدامه. وبعدها وهو سهران مع شيا بيعترف لها بمشاعره وبيرتبطوا ويفضلوا يخرجوا مع بعض، لكن بيفضل يفكر في جين وبيتخيلها في أي مكان بيروحوا. وبيجيله رسالة من شركة الطيران وبيفكروه بميعاد السفر، وبيبعت رسالة لجين وبيقول لها إنه ملغاش الرحلة وممكن إنها تدي التذكرة لأي حد وتسافر معاه.
وبعدها عقده المؤقت بينتهي مع الشركة وبيكون مستني المدير يثبته، لكن بيتفاجأ إن الشركة قررت تستمر مع الموظفين القدام ومحدش يختاره ولا هو ولا شير. وبالليل بيسهر مع شيا وبيقول لها إنه هيضطر يرجع للشغل القديم بتاعه، وهي بتقول له إنها بتفكر تكمل دراستها بره. وبيجيله رسالة إن ميعاد الرحلة النهاردة، وبيقرر يرجع لجينو ويطلب منها تسامحه. وبيجي على المكتب وبياخد دبلته وبيركب تاكسي وبيروح على المطار. ولما بيوصل بيلاقي جين هناك وبيفرح وبينزل من التاكسي وبيجري عشان يروح لها، لكن بيخبط في واحد وبيقع على الأرض. وبنتفاجأ إن الشخص ده هو جانج التخين وهو بيجرب الكوتش الجديد بتاعه. وبيتضح إن في 2 جانج في حياة جين، والفترة اللي فاتت كنا بنشوف حياة جين قبل ما نتعرف على جانج التخين. وبنعرف إنها جابرت جانج الرفيع في المستشفى لما كانت رجله مكسورة وكانت معجبة بيه وكانت بتحط له استيكرات على الجبس. ووقتها ارتبطوا ببعض واشترت له كوتش رياضي شبه بتاعها وسافروا مع بعض للرحلة وكانوا عايشين مع بعض في البيت. لكن بعدها سافر بسبب الشغل وبعد عنها وهي فضلت تعبانة من غيره. وقابل الجين جانج التخين وأعجبت بيه لأنه اهتم بيها وعمل كل حاجة اللي كان بيعملها جانج الرفيع، زي إنه يغير لها اللمبة أو يرمي لها الزبالة. وإنها دايما كانت مرهقة في الشغل وهو كان بيخفف عنها وبيخليها تنام جنبه. وعشان كده لما اتفصلت عن جانج الرفيع وبعتت له دبلته، قالت لجانج التخين إنه ضاع منها. ولما جانج الرفيع عرض عليها تدي التذكرة لأي حد، عرضت على جانج التخين وهو وافق يسافر معاها واشترت له كوتش شبه بتاعها. وبنرجع للحاضر وبنروح لجيل اللي بتساعد جانج التخين وبتاخده وبتدخل المطار ومش بتهتم بجانج الرفيع. وهو في الوقت ده بيتعصب عشان هي فضلت عليه واحد تخين. وبعدها بيمشي وهو متضايق وبيرجع للحفلة وبيتقابل شيا وبيقرر يتجوزها وبيعرض عليها الخادم اللي كان معاه وبتقول له إنها ما بتفكرش في الجواز. وفجأة جانج بيحس إنه فقد كل حاجة وإن كل حاجة راحت منه، وبيضحك وبيلوم مديره القديم في الشغل لأنه السبب في ضياع حبيبته وشغله. وبيفضل يشرب طول الليل عشان ينسى اللي حصل. وبكده بيكون 그러긴 خلص فيلم النهاردة. 하겠는데 لو عايز 그만해 فيلم 시간 جديد 지나가니까 اشترك في 스릴이 القناة 있는 거 وفعل زر 좋아하는 거야. الجرس 지금 عشان 나 يوصلك 부러운 게 كل 아니라 여기 جديد. 싫어 ويلا 알았어? سلام. 여기가 무슨 여관인 줄 알아?